سمعوني كل زين. وهسه كنا يم عمامكم وخوش حصلنا عيديه، راح نروح لخالكم هذا الطماع، بلكت نحصل بعد عيديه. انا ارغب يجلب، بس ان شاء الله نحصل من عنده. ان شاء الله نحصل هواي فلوس. يلا مشونا، يلا لخالكم الطماع، بلكت نحصل فلوس. ايه، اليوم وحدي بالبيت وحاكل براحتي، وان شاء الله ما حد يجيني. الله والله مندي ما ينشبع منه. حاطين معاه الصبر. راح المندي. هلا خالد، هلا، اقعد اقعد اقعد. تفضلوا تفضلوا. شلونك قاسم؟ الله يسلمك، هلا خالد. شنو هاي؟ شنو؟ اول يوم العيد تاكل مندي، ما شاء الله. لا، مو مالتي مو مالتي. هذا وديه، ايه مال عانه. العفو العفو، الجهال جو يشوفونك، هم مو على مود العيديه، بس قالوا لازم نشوف خالنا، وكلش هم مشتاقين لك. والله كل هلا بيهم، بس راتب بعد ما مطوني اياه. لا يا قاسم، مع الاسف عليكم، ما اصلا مو على مود العيديه، اصلا هم جو يشوفونك لان كلش مشتاقين لك. دقوم غسل، قوم، اليك بيهن ريحه وبيهن تمن. يلا ما طول مشي، هسه اول خطه نجحت، اكلوا المندي، شيتوا عليه وبعدين العيديه، شيتوا. خوش محضرنا مندي والله. عاش سيدي، هذا منين جاب المندي؟ كلش طيب. ها يا طيب؟ يلا اهم شيء تحصلوا العيديه، واذا ما حصلتوا عيديه اموتكم كتل لان محتاجها، okay؟ okay. عافية عافية. خاشوقتي انباقت. هذا غير مندي، 4 عليه. يلا بسرعة قبل بسرعة بسرعة. والله مشكلة، حتى الماي مخلص، شنو هالمصيبة؟ عايش ايدك على هذا المندي، كلش طيب والله. ام عمي، المندي مال العالم لقيتوا تاكلونه. ها مالت العالم، ما ندري هنا. يلا العاد الجماعة خطية، اعطيهم عيدية على مود يرحون. انا وكل واحد اعطيكم 500، بس كل واحد ربع يعطيهم، ويلا روحوا، بعد حتى ما شوفتكم، يلا. شوفوه هو هذا اللي سوى زين. يلا كلت المندي. هو هذا اللي سوى زين، وشوف هذا بعد ما يجوك ابد. يلا يلا مشونا. روحوا روحوا. ايه وهسه حصلت لكم 1000 من خالكم الطماع، يلا اكلت لكم مندي وحصلت لكم 1000، نعمه من الله. وطوني فلوسكم، يلا طوني. عاشت ليكم، خوش حصلتوا عيديه، هاي بس من خوالكم ومن عمامكم، ولو هم طماعين، بس يلا اهم شيء حصلنا. وهسه وين راح اوديكم؟ راح اوديكم لاصدقائي حتى تحصلون فلوس، okay؟ okay. عافية، تعبوا تعبوا، هاكم هذا تعبكم، هاي عيديه. ليش 500 ولكم كل واحد ربع، لان هاي تعبت، okay؟ okay. اشتروا بهن حلويات، ومن تخلصون نمشي الجماعة لكم نحصل عيديه، okay؟ okay. يلا يلا براحتكم روحوا. اويلي فلوس مال بلاش، كلش حلوة. الله يكون يومية يجي العيد ونشتري حوايج وهاي. يلا يلا اكلوا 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 براس خالكم الطماع. والله والله طيبة، كل يوم يجي العود ونشتري حلويات. العود لو عيدي.